تحياتنا لكم واحتراماتنا. مجرد نريد نشارككم الطريق. انا هسه طالع من مدينة اسمها سان خوزيه، ولاية كاليفورنيا، رايح على مدينة اسمها اوكلاند، الى ميناء اوكلاند اللي هو قريب على جامعة بيركلي. كثير ناس يعرفون اوكلاند. فأنا أحب دائما أصور الأماكن اللي أسوق بيها، اللي أطلع بيها، فمجرد أنه نشوف الطريق. هذا الطريق هو highway، الطريق السريع، اسمه ال 880 880. جانا تليفون، خلينا نشوف من هو وش يردون من عندنا. Hello, yes. So you will be there within half hour? Ma'am, I am driving. Will you call me within 10-15 minutes, please? Just give me 10 minutes, please, if you don't mind. I really appreciate it. Thank you. Bye-bye. يا هاي والله على كل بعدنا احنا بالطريق. طبعا هنا على الجانب اكو اسواق واكو متنزهات ومول، هواي اشياء، يعني اللي يحب يشوف. طبعا كاليفورنيا كلش حلوة فعلا، فعلا انا احبها كاليفورنيا. الجو مشمس، يعني احنا هسه بشهر 11 والمفروض يكون برد، بس انت تشوف يعني الجبال هناك ايش قد راقية، تشوف الشمس ودافيه حلوة. كاليفورنيا دائما حلوة، يعني ما بيها حر ولا بيها برد ولا بيها. انا كل مجرد انه جاي نشارك بالطريق هذا. هاي سيارة عندي صغيرة أنا للمسافات الطويلة، هوندا سيفيك. نشوفكم بتيب آخر، وإن شاء الله تكونون بصحة وعافية. على فكرة أنا عراقي من البصرة، وأحب أشوف تعليقاتكم والاتصال بكم. شوف هاي يمكن حلة مال المدارس، مدري شنو هاي سيارات الباصات. خلينا نتعدى الباصات هاي مال المدارس، تلاقيها ما أعرف. انتهاء الدوام اليوم المدارس، هاي باصات كلش هواية ينترس ال highway، باصات. هذا قدامي truck ما يمشي، فأنا أحاول أغير وأمشي أتجاوزه. طبعا حقيقة أنا ما أحب السياقة، أكره السياقة فعلا، مزعجة. بس هنا طبعا مستحيل تقدر تعيش إذا ما تسوق، إذا ما عندك سيارة. يعني حتى خضرة ما تقدر تشتري للبيت، حتى خبز ما تقدر تشتري للبيت إذا ما عندك سيارة، إذا ما تسوق. يعني مو مثل، يعني أتذكر أنا بالبصرة يعني سوق قريب عليك، أمك، أختك، أبوك، أنت تروح تتسوق بكل سهولة يعني. لكن هنا صعبة، ولهذا تشوف يعني كل واحد عنده أقل شيء فد سيارتين ثلاثة، كل بيت بيه 4 5 سيارات، ولهذا تشوف الازدحام هنا كارثي. احنا مقبلين هسه على مدينة اسمها لورنزو. هذا ال tapes هو مخصوص للاهل. طبعا يشوفونك انت مثلا شلون عايش، ايش جاي تسوي، حياتك اليوميه. هاي طيارة فوق، ما اعرف تشوفونها لو لا، ما ادري. مجرد يعني حياتك اليومية توثقها، بانك شو تسوي يعني كل يوم، ايش تاكل، ايش تشرب، وين تشتغل، على مود ياخذون فكرة عن حياتك وعن طبيعة عملك يعني. فهنا ايضا وصلنا الى مكان اعتقد تشوفون هنا ايضا هو freeway يروح على اعتقد ستاكتون. جاينا ايضا جسر هو 92 اخر يودينا على مدينة سان فرانسيسكو، هاف مون باي. فاحنا بعدنا على